بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. نكمل الحديث بمشيئة الله سبحانه وتعالى عن الوضع في العالم قبل بعثة رسول الله صلى الله عليه وسلم، ونحن نتحدث عن الفترة السابقة للإسلام، لأننا لن ندرك قيمة النور إلا إذا عرفنا الظلمات. وكنا قد تكلمنا عن الدولة الرومانية وما كان فيها من الظلم والفساد، فقد كان العبيد الذين يمثلون 3 أضعاف الأحرار يعاملون بوحشية، وحسبنا أنه كان من وسائل التسلية في الدولة الرومانية الشرقية وسيلة صراع العبيد مع الوحوش المفترسة في أقفاص مغلقة، والوزراء والأمراء ينظرون من الخارج ويستمتعون برؤية الأسد وهو يأكل العبد بعد قتال يدوم قليلا أو كثيرا. وكانت الضرائب ضخمة باهظة على كل سكان البلاد، وهي على الفقراء أكثر من الأغنياء. وقد انتشرت عندهم الفواحش والمنكرات، فاعتبروا المرأة مسؤولة عن هذا الانحلال الأخلاقي الشنيع. وقرر رجال الكنيسة أن العلاقة بالمرأة رجس وأنها باب الشيطان، فالنصرانية المحرفة ناصبت المرأة العداء، لأنها طبقا لرواية سفر التكوين هي التي أغرت الرجل بالأكل من الشجرة. ومن ذلك أيضا ما جاء في الكتاب المقدس العهد الجديد في رسالة بولس إلى تيموثاوس الإصحاح 2: ولكن لست آذن للمرأة أن تعلم ولا تتسلط على الرجل، بل تكون في سكوت، لأن آدم جبل أولا ثم حواء، وآدم لم يغوي لكن المرأة أغويت فحصلت في التعدي. ولننظر إلى هذا النص العجيب في الكتاب المقدس العهد القديم، سفر التثنية الإصحاح 5: إذا تخاصم رجلان بعضهما بعضا، رجل وأخوه، وتقدمت امرأة أحدهما لكي تخلص رجلها من يد ضاربه، ومدت يدها وأمسكت بعورته، فاقطع يدها ولا تشفق عينه. الوضع عند الإغريق. أما الإغريق فكان يبلغ عدد الآلهة التي عبدوها من دون الله 1000 إله. ويحدثنا التاريخ عن اليونان في إدبار دولتهم كيف فشت فيهم الفواحش والفجور، وعد من الحرية أن تكون المرأة عاهرة وأن يكون لها عشاق. وقد أفرغوا على الفاحشة ألوان القداسة بإدخالها المعابد، حيث اتخذ البغاء صفة التقرب إلى آلهتهم. ومن ذلك أنهم اتخذوا إلها اسمه كيوبيد أي ابن الحب، واعتقدوا أن هذا الإله المزعوم ثمرة خيانة إحدى آلهتهم أفروديت زوجها مع رجل من البشر. الوضع في أوروبا الشمالية. يذكر المؤرخ الفرنسي رينو حال أوروبا قبل الإسلام فيقول: طفحت أوروبا في ذلك الزمان بالعيوب والآثام، وهربت من النظافة والعناية بالإنسان والمكان، وزخرت بالجهل والفوضى والتأخر وشيوع الظلم والاضطهاد، وفشت فيها الأمية. يروي ابن فضلان الرحالة المسلم في القرن الرابع الهجري ما شاهده بنفسه من موت أحد السادة في أوروبا، فجاءوا بجارية له كي تموت معه، فشربت الخمر ورقصت وقامت بطقوس معينة، ثم قيدوها بالحبال من رقبتها، ثم أقبلت امرأة عجوز يسمونها ملك الموت وبيدها خنجر كبير، ثم أخذت تطعنها في صدرها بين الضلوع في أكثر من موضع، والرجال يخنقونها بالحبل حتى ماتت، ثم أحرقوها ووضعوها مع سيدها الميت، وهم بهذا يحترمون إنسانية السيد كما يظنون. ويقول جوستاف لوبون في كتابه حضارة العرب يصف وضع أوروبا: لم يجدوا في أوروبا بعض الميل للعلم إلا في القرن 11 و12 من الميلاد، وهذا موافق للقرن الرابع والخامس الهجري. ثم يقول جوستاف لوبون: وذلك حين ظهر فيهم أناس أرادوا أن يرفعوا أكفان الجهل، فولوا وجوههم شطر المسلمين الذين كانوا أئمة عصرهم.